اي ابو حمد تفضل. اليوم احنا في ضيافة استاذ كبير حمد العبد، وقاعدين نشوف المتحف الجميل. ما عليك زود، الله يسلمك. الخال بعد صورته هني. فمثل ما قلت لك هني هذه اول صوره قال هنا الكويت 1951. عدل. هذه طبعا صورته عقب ما كبر. هذين المذيعين، هذا عبد الرزاق السيد الله يرحمهم كلهم توفوا. حمد المؤمن، عدل، رضا الفيلي، جاسم شهاب، حسين الملا علي، محمد الراشد، ابو حصة الملا، محمد الملا، اي ابو حصة الملا. هذا طبعا الترويح السياحي صالح شهاب. صح. هذا سلمك الله ابراهيم سدير النجدي، هذا اللي قال العيد هل هلاله. الله، هذا اي كلمات هذا. طبعا.